بسم الله. السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد اليوم معنا. هانتوما البنيات ديالي كيعوموا مع بنياتهم. البحر اليوم شوية هايج، كتسمعوا غير الغوات. كاينين هما مجموعين بحال كيبانو الغويصات ديالهم، يعني واش كيتمتعوا جوج مرة في العام. الله بصحتكم، عقبال عندكم. نتمنى ما تبخلوش عليا ال j'aime و partage commentaire زوين بحالكم، تحفزونا. الله يجازيكم. الله تبارك الله عليكم. قبل فيديو اخر. السلام عليكم. هذه هي الدار اللي كرينا. هانتوما اليوم صوت الكسيكسو، ما يمكنش حنا جمعه واخا في المخ، واخا نكونوا عطله و congé نديرو كسكسو واخا في البحر. هذا هو التي غنسقيه دابا ان شاء الله، هو طايب. هانتوما ديال الكويزينه اللي ديال البريطمه اللي كرينا. هذه الثلاجة تبارك الله غزاله نقيقيه. هانتوما هذيك الثلاجة اللي كندير فيها البحر الماكلة، البلاكارات ديالها كلشي هنا. خاله بابا عندي شوية، يلا غسلت الماعن سنان يقطروا عاد الدم. هذه ماكينة الصابون، يعني داكشي في المتناول. هذا الدوش خلاص الباب ديالو مسدود، البنيته كدوش. الدخلة د باب الدار هي هذه، حدا هاد التلفازه. هانتوما نجي هنا باش نشوف لكم مزيان. هذه الدخلة باب الدار حدا هاد التلفازه. هانتوما ندوزو كنلقاو بيت النعاس. هذا الصالون صغيور، وهذا صالون صغيور هذا كناكلو فيه. والكراسه خلاص ملي كيجيو من البحر فازكين كيجلسوا عليه، ما يدوشوا وما يمكنلهمش يدخلوا للدوش دقه واحدة. وهذا هادوك مطربات اللي ما تاعش على السدادر كيفرشهم في الارض، هما اللي دايرينهم، هما هادو. السرشم ضاويه ومشمشه وزويونه. هذا بيت النعاس، هذا بيت النعاس. والله يسامح كلشي مازال انا نتصور على غفلة البنات مازال ما جامعينش المكياج ديالهم والسيكان وداكشي، معليش. هانتوما هذا غير ليزر نشرتو انا هنا يطرف فيه الهواء باش كيتغطاو البنات بالليل. هذا بيت النعاس هذا كيطلع على البحر. هانتوما باش عجبتني انا قريبه. استقرار، اولا استقرار، الاحترام التام. دابا راه شي جوج د النهار وما كاين لا صداع لا حتى شي حاجة، كي الصباح كي الليل. نطلعوا من البحر حتى اللي راه la plage فين تما كنباتوا على كنقصروا على في الكورنيش تما كنتعشاو وكنطلعوا، ما كاين شي اللي يهضر معانا. ال parking قريب هو هذا، الطوموبيلات ديالنا تمايا في ال parking، لا ديالي ولا راجل بنتي. هو هذا حي في ساكنين. هانتوما هذا الدب في ساكنين، ها الراس ديالو، وهذه الدخلة. من هنا كنهودوا للبحر على رجيلاتنا، كنقصروا تمايا ولا فكاملين يبغيو يعوموا تما كيعوموا يجيو يتغداو ويرجعوا. الا عياو خلاص كيرجعوا. هانتوما هذا راس الدرب عاوتاني من الاتجاه الاخر، يعني استقرار تام. هذا هادو البويزات ديال بنتي، بويزات الشوانط ديالها هي وليداتها. انا نكمل معكم نمشي للبيت الاخر حيت فيها جوج بيوت. البريطمه اللي كرينا فيها جوج بيوت. ها هو يا هذا بحال ال coiffeuse نزلين عليه البنات السيكان ديالها من الصغيورين وداكشي. نصور معكم كلشي روينه في الكوزينة. وهذا الصالون، هذا ملمط انتيك داكشي يعني في المستوى، كاين لا تكرفيس لا والو، نقيقي. معليش هذوك الحويجات ما كاين، ما خفت نطلع من السطح، ما يعني ما يبغيوش ولا يكون ما كاينين الشطاطات ولا، صبنتهم ونشفتهم ونشرتهم غير في السرجم ضرب فيهم الهواء. معليش بامكاني ما نصورهمش معكم، ولكن انا صورتهم صورت معكم كل شيء. هذا الشوينطات ديال البنات ديالي عاوتاني اللي مازالين صغارين، السيكار هما هادو ديالي وديال راجلي ودبناتي. ايوا صافي، بيت كبير، هادشي 6 ديال السدادر واعر، يعني كنباتو مرحين. الا جات عندك العائلة ما تحشمش، كاين فين يجلسوا وداكشي في المستوى. دوزنا الاسبوع ديالنا بخير وعلى خير الحمد لله. غدا ان شاء الله، دابا كنصور معكم الخميس، غدا الجمعة ان شاء الله ماشيين بحالنا، عقبال عام اخر. انا باش عجبني واد لا وسبقني جيت ليلو دوزت فيه واحد 10 ايام السنة اللي قبل من هادي واحد 3 سنين تقريبا باش جيت دابا، عجبني وعاودت نجي هاد العام. واخا مشيت لمارتيل، واخا مشيت في المكان مارتيل فيها شوية الكرا غالي، والبحر la plage ديالها ما فيهم السياح، فيهم الناس ديالهم ما كيلبسوش، تحية ليهم يعني ماشي عائلي، كيلبسوا لباس شوية. هذا اللباس ديال محترمين تبارك الله، كلهم العيالات بالدنيا ديال البحر، بالرجال كيعوموا مستورين، العيالات مستورين، داكشي في المحتوى وفي كل قمة الاحترام. اللهم لك الحمد والشكر. جلس مع عائلتك، جلس مع وليداتك، مع نسابك، مع ما كاين شي حاجة اللي تحشم منا ولا كنقصروا بالليل، ما كاينش السكايريه والحشايشيه والشيشه وداكشي الاخر، يعني الدنيا محترمه. وتنقول لكم صحتكم وراحتكم، ما تبخلوش عليا بال partage، بال commentaire، باي حاجة جات من عندكم. شكرا لكم، عقبال فيديو اخر ان شاء الله. خليتكم في رعاية الله سبحانه وتعالى. هذا واحد الضيف صور مشاركش معاكم، هو هذا ديال البنيته د بنتي، نحيد الفوطه وحده. ها هو مسكين جالس بعقلو، فين ما مشات كدية معاها، جالس في الكريسي ديال بنتي انا الصغيرة، خليته في الدار في الجريدة، وصيت عليه بنيته الاخريه دوز تعطيه ياكل حيت هي خدامه ما كونجيش. هذا هو سيمبا. بس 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 سيمبا اش جالس مسكين بعقلو. ايوا صافي، حتى هو يشارك معكم. ها كسكسو ديالي من بعد ما وجد، الكسكسو في البحر والقديده، الدجاج والقديد والقريعه حمراء، صبع خضاري، هاي داك انا وهذا. بصحتكم وراحتكم، عقبال فيديو اخر ان شاء الله العام الجاي العش، وحياه الله في امان الله سبحانه وتعالى. ها هو معايا الزين ديالي علوش، هذا تا هو جا للبحر. يلاه بارطاجيو ودخلوا وتفرجوا كملوا الفيديو من الاول حتى التالي، وكتبوا شي تعليق زويون من اجل يوسف. هذا الظل ديال يدي هو اللي داير هذا، معليش. يلا عطيني تحية، عطيني تحية يوسف. صافي يلا تبارك الله عليك.